بتشخر كتير انت ونايم، ودايما بتزعج اللي جنبك انت ونايم، صوت الشخيرة عالي، دايما بتشخر، اقوى علاج للتشخير، اقوى علاج نهائيا هتبطل تشخير، يعني هتبطل تشخير. بس اسمع معايا الخطوات دي، اسمع معايا ايه العلاج بالظبط. هتجيب ايه؟ زيت النعناع، وتحط معلقه منه ايه على كوب ماء دافي، وتدوب وترغرق وتتف، ترغرق وتتف. بعد كده هتحط قبل ما تنام نقطه هنا زيت النعناع، ونقطه من هنا زيت النعناع، وكده مفيش تشخير نهائيا. وصلى حضرة النبي وعلى مشاركه الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.